بالنسبة لمواد التنظيف كيبان لي عندهم اتاكاداو بزاف نفس الانواع، ماشي انواع مختلفه، mais vraiment هاد الان ماشي اول مرة غنشوفو عندهم. هذا هو اللي كيكون عندهم بزاف، كيدير 52 درهم دابا حاليا دايرين ليه فيه 5 يترو. بالنسبة لماجيكس الثمن عندهم راه ناقص على المحلات الاخرى، بحال دابا هاد 5 يترو ديال ماجيكس كتبان ليا ب 74 درهم في المحلات الاخرى، راه هنا دايرين ليها 63 درهم ولا 69 درهم الا خديتوها وحيده، الا خديتو جوجات كتاخذوا ب 63 درهم و20. المهم كتستحق زعما هاد ماجيكس زوين بالتجربة، اللي بغى ياخذ هنا جوج كتقام عليه غير 63 درهم، ما كاينلاش ياخذ وحده، شي حاجة اللي ديما كتخص، شي حاجة اللي ديما كتستهلك في الدار، ماشي شي حاجة اللي كتحط. صراحة اللي زوين في هاد الا الا خديتوه كيف كتشوفوا 52 درهم، ان تيعطيوكم معاه منعم ديال الاقمشة ديال جوج يترو، هذا كتاخذوه معاه، هذا فيه جوج يترو، هذا هو l'avantage. ولكن هاد الا ما عندي عليه حتى شي فكرة، اول مرة غنشوفو، ما كنشوفو حتى شي بلاصة اخرى، كاين غير في اتقاداو. اللي عنده شي خبره على هاد الا يقول لنا عافاكم. المهم راه الثمن ديالو زوين، راه 5 يترو ب 52 درهم، راه ثمن قليل الا شفتو بحال الثمن في بيم، بعض المرات كيجيبوا بيم شي حاجة بحال هكا، sinon اغلبية تيكونوا دايرين اكثر من داك الثمن، sinon 3 يترو ولا شي حاجة مولي كتكون دايرة 50 درهم. كاين هذا فيه غير 4 يترو ما فيش 5 يترو، كيدير كاين جوج انواع، كاين هذا ب 42 درهم وكاين هذا ب 43 درهم، حتى هو الا غير هو نوعية اخرى، هذا ديال كوكو وهذا ما عرفت ديالاش، بريحه الصابون، كاتبين صابون جابون. ولا بغيتو تاخذوا بثمن الجملة كيخصكم تاخذوا هاد الكرتونه هادي اللي فيها جوج، كاينه يا اما هادي فيها جوج ولا هادي فيها جوج، باش كتاخذوا بالثمن ديال الجملة اللي هو 42 درهم في هذا ولا 44 درهم في هذا. وهنا ملي كتاخذوا وحده كرتونة اللي قلت لكم قبيلة، ماشي وحده، كتاخذوا كرتونة هذه كاملة فيها جوج، كتاخذوا معاها هاد منعم ديال الاقمشة فابور. والله الا حرت كاع دابا باش غناخذ، واش ناخذ بعدا اصلا نجربوا ولا بلاش. المهم شي واحد فيكم فايت لي مجرب ينفعنا ويفيدنا كاملين، الله يستر عليكم. بالنسبة للزيوت كاين هنايا بيدوزات ديال 5 يترو هما اللي بانوا لي تيتهزوا بزاف، مثلا ديال العافية دايرة 85 درهم ونص، بيدوزه ديال 5 يترو. كريستال 80 درهم ونص، هاله 80 درهم، اوليور 79 درهم ونص، ليسيور 92 درهم و90. عاد كاينين الاحجام ديال جوج يترو كيبداو من هاد عافية ب 34 درهم فاصلة شي حاجة، ليسيور 33 درهم جوج يترو، هاله 32 درهم، ويلور 36 درهم و80 جوج يترو. 5 يترو ديال ويلور كتبقى هي اغلى وحده فيهم 92 درهم، حيت هي نقية منهم ولكن ماشي صحية، حتى وحده من هادشي ما صحية زعما صراحة. هاد الزيوت كاينين الناس اللي باقيين مبليين بالقليان، ما تقدرش تحيدهم بالقليان، كيضطروا يقليو مرة، ما قلنا عيب واخا، ولكن ماشي بزاف، ولكن باش طيبوا بها زعما لست اتفق. اللي بغى يطيب بشويقه ديال الزيت البلدية احسن من انه يطيب بزاف ديال الزيت الرومية، surtout هذا العام الحمد لله زيت البلدية رخيصة، طاحت في الثمن هذا العام لان كان الخير موجود، يعني اللي ما عصرش غادي يجي لهنايا ولا شي بلاصة اخرى وغادي يشري بحال هاد الاحجام ديال الايترون السيترو. المهم اثمنه كاينه 35 درهم السيترو، كاين مقل هاد العام vraiment كاينه وصلت ل 24 درهم السيترو، وصلت ل 40 درهم ليترو. هاي في المحلات اللي قريبين لينا بحال بيم وكازيون، ماشي ضروري تجيو لينا. هادو ماركات ما معروفينش بزاف ودايرين الثمن، بحال دابا هادو 60 درهم، mais هادوك اللي كاينين في المحلات اللي قريبه كتلقاوهم ب 50 درهم 40 وشي حاجة درهم الايترو. كاينين الماركات ديال اسبانيا اللي تما ما كنصحكمش بهم، الاغلبية ديال الناس اللي بارطاجيت معاهم وجربوا وعطاونا الاراء ديالهم قال لك ما صدقاتش زوينة ديال اسبانيا، واخا تبان لكم ناقصه في الثمن ما تحاولوش تطيحوا في نفس التجربة ديال الناس اللي قالوا لي بان vraiment ما عندها حتى شي علاقة بالزيت ديال البلاد. كاينه هنا الحرة بيدوزه ديال 5 يترو ب 229 درهم. بالنسبة للطون، الطون اللي زعما الجودة ما نبارطاجيش معكم داكشي اللي لا علاقة. كاين هاد جولي هادو اللي الا خديتو بال pièce كتبقى ب 15 درهم، ولا خديتو بجملة كتبقى ب 13 درهم الوحدة. باش تاخذوا باش تستافدوا من الثمن ديال الوحدة خاصكم تاخذوا على الاقل 9 فحال هكا. المهم واللي بغى ياخذ هذا كامل راه فيه شحال 4 في 5، يعني فيه 20 وحده. هذا فيه 20 وحده وضربوا 20 في 13. المهم 20 في 13 ما عرفتش شحال، ما عنديش calculatrice بغيتش نقطع la vidéo باش نحسب، حيت كاين اللي ما كيحملش ياخذ الحك الكبير ويبقى يحل كل مرة. هذيك حل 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 كل حلو كيتاكسد، كيخسر لي المذاق ديالو. هذا حسن، كتحل وكتلوح ال paquet وكيبقى ديما ديما جديد ونقي. كاين هذا ديال طام حتى هوايا، الا بغيتو تستافدوا من الثمن ديال الجملة اللي هو تقريبا هو نفسه، ما كاينش فرق. كتاخذوا 6، voilà، كتاخذوا 6، يعني هذه جوج مرات تبقى 23 درهم الوحده. هذه فيها ثلاثة كتبقى 23 درهم الوحدة كما كاتبين هنا. لهذا الجودة المذاق ما نعاودش لكم، راكم عارفين هو بهذا كتاخذوهم بعينيكم مغمضين. دوك الماركات الاخرين بعض المرات كيكون فيهم داك بونيت، عرفتوا داك بونيت ما كيكونش le goût ديالو زوين. داك الاخر ال thon ديال اسقابري تا هو ما تيعجبنيش. المهم كاين اللي كيبيع ما عندوش مشكل، mais كل واحد داكشي اذواق. بالنسبة للحك ديال نيدو، كاين الناس اللي كيموتوا على هاد نيدو هذا، ما عمرهم يخطاو في دارهم. alors كاين ديال 122 درهم، هذا فيه كيلو 200 غرام، وكاين هذا ب 192 درهم فيه 2 كيلو 200 غرام، واللي صغار منهم كيلو 350 غرام 129 درهم. الساشيات الصغار انا هما تيعجبوني، كيبقاو ب 9 دراهم و90، وكاينين اللي صغيورين كيبقاو ب 3 دراهم ونص، لكن ما بانوش ليا هنا الصغيرين. ها هما دوك الصغيورين عرفتوهم، هادو هما اللي 3 دراهم ونص، والكبارين فيهم 97 غرام ب 10 دراهم. ها هما. انا خديت 10 ديال هاد الصغيورين ديال 3 ونص، كيبقاو باش يبقاو لي 3 دراهم و20 زعما. المهم هادو انا علاش كيصلحوا لي بزاف في السفه مثلا، تيعجبوني في السفه، كيتخلطوا مع السفه في الاخر في المرحلة النهائية ديال التفوار كيزيدوها بلنا. هذا هو الاستعمال. وبعض المرات في مثلا في داك crème caramel، المهم حتى هو كيزين الوصفة ديال crème caramel. نسكويك حتى هو كيبقى ب 27 درهم ونص. الكاوبيل 5 دراهم، ثمن جملة 4 دراهم و20 الا خديتو 10. بالنسبة للاتاي على حسب ما حاطين هنا بانه احسن عرض زعما هو هاد الشاي ديال الشعرة، paquet ديال 200 غرام كتبقى ب 20 درهم، ولا خديتو 10 الحبات كتبقى لكم 18 درهم و70. هذا 4011 زعما كنصحكم به، يعني كم مغمضين شعره. كاين 4011 في انواع اخرين، المهم 4011 هذا هو المساند الرسمي ديالي انا في الدار، يكون شعره زعما ماشي بالضرورة يكون 7، كاين ماركات اخرين، المهم هو يكون هذا الرقم هذا 4011. كاين حتى دوك الباكيات ديال كيلو نص كيلو كل حاجة وثمنها، ما دايرينش الاثمنه هنا ديال الكيلو، بان لي غير ديال نص كيلو. مثلا شعره 4011 ديال السلطان 47 درهم و90، ولا خديتو جوج ديال البياسات كينقصوا لكم درهم، كيبقى لكم 47 درهم. التحميس 51 درهم. المهم كل واحد يبارطاجي معنا شكون هو اتاي اللي كيلقاه زوين في الشعرة. بطبيعة الحال في الشعرة ما كنهضرش على المكركب، في الشعرة شنو هو النوع ديال الاتاي اللي لقيتوه vraiment زوين وكيستحق. المهم باش تعرفوا تيتفلاو علينا ديال بصح. فاش دخلت لهنا لداخل لقيت بان كاينين اثمنه اخرى احسن ديال 200 غرام، هذوك غير كيكونوا مخلصين لهم شي prime وكيدفعوهم في القدام باش يبانوا للناس، mais راه vraiment الثمنات ديال 100 غرام 200 غرام ماشي كلهم، كاين مقل من داك الثمن. و 4011 4011 4011 زعما كن insister عليها. انا في الاخر غناخذ الوزن ديال نص كيلو كيتقام اقتصادي اكثر. سمحوا لي ما قدرتش نصور معكم مازال كل شيء، ما يمكنش لان vraiment le supermarché كبير بزاف. donc ما بين اخر الحاجات اللي شريت هاد papier hygiénique كنصحكم به، هذا ديال ياس هو اللي كيتقام فيهم اقتصادي وزوين، حتى la qualité ديالته زوينة. donc هو اللي خديت في الاخر. وشي حاجات اخرين مازال. المهم زبدة ديال الالبان لقيت زبدة ديال الالبان بثمن زوين بزاف، 70 درهم ولا ما عرفتش 71 درهم الكيلو. donc غتكون سالت هذيك الجولة ديالنا في اتاكاداو في هذا القدر هذا. نتمنى ان شاء الله نتلاقى معكم في فيديو جديد، في جولة جديدة مع عروض اخرى ان شاء الله عما قريب. يلا السلام عليكم، تبارك الله عليكم، سلامه.